مش اقول لك، يعني شغله اظن بيها صعوبة. شنو بيها صعوبة بابا؟ هو عنده بنيه، خلينا نخطفها وناخذ من عنده فدية. شنو سويتوها قصة علينا؟ والله ما ادري. اسمع اسمع، شوف شوف، ذاك حارس يشتغل ببيت التاجر. زين، تفاهم وياه، تفاهم وياه، زين؟ هذا اللي اجى؟ ايه انا رايح. روح يلا يلا، روح روح. okay. هذا روح. سلام عليكم. ولبسك شو القضية؟ شو ما حد يرد؟ يم شغلة مو زينة، حيل مو زينة، حيل يا حيل. طلاب الخير هم ولبسك ما حد يرد. شنو الفقير ما حد يرد عليه؟ وين صاير هذا الحكي؟ نقعد يبوي حالاتها يا ابويا. الله بالخير عمي. هلا هلا يا بعد كبدي، هلا شلونك؟ شلون الاهل؟ شو القصة؟ ايش بيك؟ لا. اول طيحت البوس، ايش لا بيك؟ اخوي، لا اخوي، توني شاد براطم جديدة ورده اجربها. الحمد لله والشكر. اي والله. استريح استريح. اقعد هنا. استريح استريح. يلا. شنو تشرب؟ حليب. شو القصة؟ هي قهوة؟ ما عندكم حليب؟ يم شغله مو زينة، حيل حيل مو زينة، حيل يا حيل. اقول لكم تذبوا لكم هويشه هنا وخلي العالم تشرب. شو القضية؟ عمي ايش بيك؟ هاي قهوة مو بستان. قل لي شنو تريد؟ شنو تشرب؟ اقول لك شو تتعلي حسك علي؟ شنو عاض ابوك انا؟ عمي اعذرني الله يخليك، ترى والله العظيم انا تعبان من الصبح لليل، انا على هالفره بهالقهوه هاي. ايش مالك تفتر بهالقهوه؟ شنو مضيع اخوك؟ غير نفتر نطلع الخبزة، على من نفتر بعد؟ ها حتى تطلعون الخبزة بالفره؟ شنو ما عاد النور؟ افتهم، نفتر على مود نطلع الفلوس اللي نجيب بيها الخبزة. يمه شغله مو زينة، حيل مو زينة، حيل يا حيل. عمي فدوى اروح لك، قل لي شنو تشرب؟ ها؟ ما اريد اشرب شيء. شو القصة؟ كان من جاي هنا؟ احكي عمي شنو تشرب؟ انا ما اريد شيء. عمي ايش بيك؟ بيك شيء؟ قل لي، راي شيء؟ لا والله ما رايي. مضيع؟ اقول لك. قول. اريد بيبسي كوالا. شنو؟ بيبسي كوالا. ما افتهمت، شنو بيبسي كوالا؟ فهمني. هاي القوطيه اللي من تسوي لها سح. بيبسي كولا، بيبسي كولا. شنو غيروا اسمها؟ عمي هي اسمها بيبسي كولا. يم شغله مو زينة، حيل مو زينة، حيل يا حيل. عمي دقايق هسه اجيب لك القوطيه واجي، زين؟ اي والله انا هذا الولد حبيته، دخل قلبي. عمي اعذرنا ما لقينا بيبسي، بس هاي هم تسوي تش، هاي اللي تريدها. سمعت؟ اي نعم والله. اي عمي. اقول لك شنو شو جايب هذه حارة، شنو زين بها لحيتي؟ اقول لك با لا تتذمر علي، انا ما ناقصك. اقول لك شو انت تعلي حسك علي يا ابويا. شوف هاي القوطيه، عجبك لو لا؟ اقول لك شو تتعلي حسك علي، ترى والله عملية العقرب، والله عملية العقرب. اقول لك عوفني عوفني، يعلي حسه علي. على كيفك على كيفك، لا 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 ما علي، عوفني عوفني بس عملية العقرب. لا لا يلا طقني طقني بعد. وقفوا بعملية العقرب على كيفك ويانا. شلون يعلي صدق حسه كذب علي؟ هذا خطابني والله انا شوف انا معروف ما اطب بمعركه واطلع صاحي. اي ادري بيك ادري. شلون يعلي حسه؟ استريح استريح حجي استريح صديق. توني قايل عنه رويحه حلال. اي ما يخالف ما يخالف، استريح يلا استريح استريح استريح. هاي لخاطرك والله لخاطرك. الله يسلمك الطيب. الله يسلمك الله يسلمك. زعلك ها؟ زعلني والله. ولا يهمك ولا يهمك. ايه نتعرف بيك حجي. والله انا من غالية بعيدة، بس اشتغل هنا ببيت هذا التاجر اللي براس الفرع. ها تاجر اللي براس الفرع. اي والله. زين ما عرفنا اسمك. انا؟ ايه قاصد. وانا صادق. وياه قال لك كذاب. حلو حلو. انت قلت لي تشتغل عند هذا التاجر مو؟ اي هذا اللي براس الفرع. ها هذا التاجر اللي عنده بنيه مو؟ يمه شغله مو زينة، حيل مو زينة، حيل يا حيل. ايش عرفك بيها؟ ايش رايد منها؟ ولك والله اللي يوصلها ترى عملية العقرب. على كيفك عمي، تعال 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 هسه اقعد اقعد اقعد. ها؟ اقعد. جقارة؟ اي والله هي بنت التاجر. تشتغل بالكلية، تقعد تنام بال4 الفجر، تقعد بال1 الظهر. اي والله، تسهر على الانترنت، على الماسنجر. تحب الافلام العربيه، مطربها المفضل هيثم يوسف، اكلتها المفضلة بيتزا، لونها المفضل احمر، تلبس شحاطه قياس 36. كانت مصاحبه واحد اسمه احمد على اساس وخطب، وهسه مصاحبه واحد اسمه وائل. تامر شي بعد؟ والله ما قصرت، هاي كلها بجقاره، ما قصرت بعد قلبي. اقول لك انت ايش قد يعني تاخذ؟ شنو اخذ؟ تاخذ راتب. راتب؟ اي. والله 300 الف يعطيني، ويعطيني غرفة نام بها انا والمراة والجهال. انت والمراة والجهال؟ اي والله. زين، مرتك شو اسمها؟ اعطيني التليفون. ليش؟ اريد اتصل بصديق. حمديه، حمديه مرت، اي والله. مرتك. اسمها حمديه. حمديه. زين، ايش قد عندك اطفال؟ والله عندي اطفال 11 بس. 11؟ اي والله. ايش دعوه 11؟ اللهم كاس العالم، هو رزق، هو شعنا بعد. اي والله، رزق جاي من الله يا. اي والله. حلوة حلوة حلوه، اي والله حلوه. اي والله. اقول لك آه. يعني انت مو تشوفها قليله مثلا 300,000 و11 طفل وما ليش مو طبعاً. قليله شو هاي؟ نسوي يا اخويا؟ ما نقدر نحكي يا اخويا، ما نقدر. لا لا لا، لازم الثور. يا ثور؟ لا لا، الثور، انت الثور على التاجر. انت عندك 11 وتحرس املاكه وسياراته وفلوسه واهله وبيته. اي والله. ويعطيك 300,000، هذا شلون يصير هاي؟ صدق صدق، هو اقل شلب بوليسي هسه ياخذ 300 الف دولار. شو؟ أي والله. وانت تاخذ 300,000 دينار عراقي، ما يصير هيك شكل. شو نسوي اخويا؟ مو تمام. ما نقدر نحكي اخويا. اقول لك. قل لي. هو التاجر يعني شو وقت يكون موجود بالبيت؟ يم، شغله مو زينه، حيل مو زينه، حيل يا حيل. وانت ايش عرفك بيه؟ وش رايد منه؟ تعال اقعد، تعال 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 اقعد. هاي شنو؟ جداحه؟ هاي جداحه هاي؟ هذا شنو؟ هذا موبايل. ها، عرفه، هذا اللي يخلي التاجر على ذانا دوم ويصيح بيه الو. شنو السالفة؟ ما ادري. هسه عرفت هذا شنو؟ عرفت، هذا حوبايل يصيحون بيه الو. ايه، لا، هذا التليفون. يم، شغله مو زينه، حيل مو زينه، حيل يا حيل. تعال تعال، تليفون. تليفون. فيه كاميرا وفي نغمات. ها. اي طبعا. كاميرا؟ اي. اقول لك نغمات شنو؟ نغمات بي كاظم الساهر. كاظم جوا؟ كاظم جوا. كاظم ابو جواد جوا هنا؟ ابو جواد جوا. وين ابو هني؟ إيه. لا ولك كاظم ابو شويد، خايف يطلع وحاكيني. اقول لك انا رايد بس وديني عشقا حبوبي. تعال ابو زوديني عشقا نجيبه، تدري بعدها جوا؟ يا. ناس عجرم. ناسي. اي والله ناسي. اي والله. ناسي جوا. إيه. ومشخبط شخابيط. اي، مشخبط. خايف اطلع وشخبط قلبي ناسي. اي والله، اي والله. ناسي. تعال. يا تعال. أبوي. تعال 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 تعال، اقعد، لا اقعد يبي، اقعد يبي، اصعد اصعد اصعد. شلون انت حاشيهم؟ لا لا، مو هسه، هسه عندهم حفلات، عندهم حفلات، بعدين يجون بعدين. يعني ما يطلعون لي هسه؟ لا لا، هسه ما يطلعون، تعال اقعد، تعال. يم، شغله مو زينه، حيل مو زينه، حيل يا حيل. تعال عمي قاصد، تعال، انت يراد لك واحد مثل هذا تخاور بيه ام الجهال. ام الجهال يا هي؟ مرتك. تقصد ام 44. لا لا، انا اريد مثل هذا لاجل اخابر ناسي، ما اريد ام الجهال تدري. ها، ما تدري؟ اي والله ما أدري. مبين عندك نقص بالحب ها؟ هو نقص بس بالحب؟ حتى بفيتامين سي عندنا نقص. فيتامين سي، انت نقص بالحب وانت عشان انت لو الحب فول ايش قد؟ خير خير من الله. اي والله صدق، اي. انت ما تتمنى يصير عندك سيارة؟ والله انا اتمنى اريد سيارة حديثه، انا نعتولة برازيلي زينة بالزين. برازيلي؟ اي والله. ها. إي. بس برازيلي؟ شنو بنفسك بعد؟ والله انا بنفسي ربطه عنق. عنق؟ اي والله، وسودة ومشرمخه باحمر. مشرمخه باحمر بعد؟ إي والله، هاي اللي هذا بنفسي. كله يجرى لك، بس انت شنو رايك هسه لو بس تدلينا الغرفة اللي تنام بيها بنت التاجر؟ يم. على كيف؟ شغله مو زينه. حيل مو. حيل مو زينه. حيل يا حيل يا حيل. تعال اقعد. تريد بنت تعال اقعد. التاجر؟ حيل يا حيل، اقعد حبيبي. بنت التاجر. بنت التاجر اجيبها ها ونخابره، يابا تعال اعطينا فلوس، ها بنتك ترجع لك، ونظل نجر نجر. إيه، بس نجر انا نجر. ما اعرف شلون اخذ فلوس من التاجر. انت ما لك علاقه، انت جيبها، انت بس اعطينا الخارطة ها. خارطة؟ اعطينا خارطة البيت. يما، الشغلة مو زينة. حيل مو حيل زينة. مو زينة. حيل يا حيل. يا حيل. هاي خارطة؟ اي. هاي موجودة. جيبها. تعال، شنو هي؟ اي. وكل شيء تشتري، كل شيء. اجيب فلوس. زين، اي طبعا. عجيب. تشتري ربطات عنق، ها، شو تريد بعد؟ إيه، هاي منها الارجنتين ومنها فنزويلا. واقف واقف، يا ارجنتين يا فنزويلا، احنا كافي علينا بس غرفة البنية وينها؟ ها، غرفة البنية. إيه؟ اقول لك تروح هيك وتجي هيك وترجع هيك. شو ارجع هيك؟ دليل الغرفة وينها؟ هاي خارطة هوسة ما جاي اشوف وينها. تعال كيفك وياي، انا ما دليل عندك كلش. انت ما تريد تستفاد. شوف. لا تشلع قلبي. هاي النقطة هي غرفة هاي؟ البنية. أيوة. okay. اقول لك هسه تروح تجيبها. هسه راح اجيبها، وهذا الموبايل يبقى الك. الي هذا؟ زين. يما مو زينة. شغله مو زينه. حيل يا حيل. حيل مو إي زينه. والله حيل يا حيل. حيل يا حيل. ابقى هنا. هذا لي. ها، ابقى هنا تانينا، واحنا نروح نجيب البنيه. اي بس لا تبطى علي. ما ابطى عليك. إي والله. نجيبها وتظل تاخذ من عندها فديه ايش قد ما تريد. انا ما ابي شيء، اريد يا سيدي اسمع بيه قنا. سيدي تسمع بيه قنا. بس سيدي ما أريد وتسمع بيه شغله شغابيط. اي شغله. تدلل تدلل ورده انت. اقول لك بعد حبيبي. بعد يا هنا موجود. موجود هنا داخل حسن. يا داخل حسن هنا. اي. واسال عليه ويقولون يا مات. ها؟ اقول انا وين هالايام؟ اي جا هو موجود. صار جوا. كل اللي تريدهم موجودين. كلهم هنا. اي. يما إي. شغله مو زينه. حيل يا حيل. حيل يا حيل. استريح. روح. استريح. تانيني. هاك. اياد تانيني هنا. ناسي. راح نجيبها. ابو جواد. اياد. خايف اطلع انا ايش رايد منك؟ بل أياد. بدون عشقا. الله لا تاخر علي. ما تاخر ما إي تاخر. والله. زين انت بس ابقى هنا. زين ما لك علاقه. روح. okay. روح ناسي خايفين طلعوا والكم راح يجي الخير، راح يجي الخير. اول ما يصير عندي فلوس اطلق حمديه مرتي واديح الجهال عين، واروح التركيا هناك واروح اللميس. والله اريد اشوف انا لو يحيى نشوف. والله خايب ابو جواد شلون تطلع؟ ابشر يا قاصد. هلا قواهم الله، قواهم الله. جبناها. شفتوها؟ جبناها. اجت فلوس. فلوس وخير. هاي ما صدق. شوف شوف وجهك شوف. يمه شغله مو زينه وكم حيل حيل.